Salam alaikum, إذا ندوزو لدرس جديد في الشيمي. سي لي ترانسفورماسيون شيميك سيفيكتيون دون لي دو سونس. ونبداو بواحد لو رابيل على لي رياكسيون اسيد باز ولا لي رياكسيون اسيدو بازيك. شنو كنقصدو بأون رياكسيون اسيدو بازيك؟ هي واحد لا رياكسيون اللي كيكون فيها ان ترانسفير ان ايشونج، يعني واحد التبادل دان بروتون اونتر لي رياكتيف. إذا شفنا لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون كيكون واحد لو ترانسفير، واحد ليشونج دي زيليكترون اونتر لي رياكتيف. الوغ هنايا كيكون واحد لو ترانسفير دان بروتون. ناخدو ليكزامبل ديال هاد لا رياكسيون اونتر لاسيد ايتانويك اي لامونياك. الوغ شنو كنلاحظوا بالنسبه لهاد لاسيد ايتانويك لي لا فورمول ديالو CH3 COOH؟ علاش كنقول لكم هاد لي نون لي فورمول؟ لان غادي تبداو تحتاجوهم بزاف لي زيكزارسيس. الوغ شنو كيطرى ليه؟ كيفقد واحد البروتون. الا حيدنا من هنايا H+ غتبان لنا الموا، يعني كيعطينا CH3 COO- اللي كنسميوه ليون ايتانوات. الوغ هاد البروتون اللي فقدو فين مشى؟ راه اكتسبوا NH3. اذا فاش اكتسبوا NH3 الامونياك راه تحول لهاد ليون امونيوم، عطانا NH4+. يعني في هاد لا رياكسيون راه كاين ترانسفير دان بروتون، واحد عطى هاد البروتون وواحد اكتسب هاد البروتون. الوغ ليسبي شيميك اللي كيعطي اللي قد انه يعطي هاد البروتون كنسميوه ان اسيد. الوغ ان اسيد سولون برونشتيد هو اللي عطانا هاد لا ديفينيسيون، اي سي اون اسبي شيميك كابابل دو سيدي لو بروتون H+، هو اللي قد انه يعطي هاد البروتون. فاش كنقولوا اسبي شيميك يعني قد يكون ايون، يقد يكون موليكول. بالنسبه لا باز راه هو لاسبي شيميك اللي قد انه يكتسب كابابل دو كابتي لو بروتون H+. او دابا هاد لاسيد اللي كنرمزو ليه اون جينيرال باH فاش كيفقد هاد البروتون كيتحول سا باز كونجوغي اللي كنرمزو ليها بA-. مثلا هاد لاسيد هذا فاش فقد هاد البروتون تحول لهاد لا باز، هادي كنسميوها لا باز كونجوغي ديال هاد لاسيد هذا. عاوتاني هاد لا باز هادي فاش اكتسبت واحد البروتون راه تحولت لهاد لاسيد، الوغ هذا كنسميوه لاسيد كونجوغي ديال هاد لا باز. اذا لاسيد اي سا باز كونجوغي كيكونوا ان كوبل اللي كنرمزو ليه دائما كنبداو بلاسيد ونديرو سلاش عاد نديرو لا باز. يعني بالنسبه لهاد لو كوبل اللي كيتكون مع هاد لاسيد وهذه هي لا باز كونجوغي راه كنبداو بلاسيد عاد لا باز. بالنسبه لهذا راه كنبداو بلاسيد، الوغ فينا هو لاسيد هو هذا، عاد كنديرو هنايا لا باز. اذا دابا نقدو ندوزو من لا باز لاسيد ولا من لاسيد لا باز اون بيردون اون غانيو ان بروتون. اذا باش نبينو راه كاينه هاد لا بوسيبيليتي انني ندوز من واحد للاخر كنعبروا عليها بهاد لا دومي ايكواسيون. اذا كنكتبوا لاسيد اذا كنديروا دو فلاش باش نبينو راه كاينه هاد لا بوسيبيليتي ان لاسيد يعطينا لا باز ولا لا باز تعطينا لاسيد. اذا هنايا لا بدينا بلاسيد، اذا هنا سي لا باز وكتكون دائما لا باز حداها هاد لو بروتون، يعني لا باز الا اكتسبت عاوتاني هاد البروتون راه كتعطينا لاسيد كونجوغي. ندوزو دابا ليكواسيون دو لا رياكسيون اسيدو بازيك، يعني كيفاش نكتب ليكواسيون بيلون دو سيت رياكسيون. قلنا بالنسبه لهاد لا رياكسيون راه كاين ايشونج دو بروتون اونتر لي رياكتيف. شكون هما هاد لي رياكتيف؟ كيكون واحد لاسيد مع واحد لو كوبل اي لا باز دان اوتر كوبل، وبالتالي فهاد لي رياكسيون اسيدو بازيك راه كيكون عندي دو كوبل. الا تفاعل يعني الا كان بارمي لي رياكتيف لاسيد ديال هاد لو كوبل راه اوتوماتيكمون راه غادي يتفاعل مع لا باز ديال لوتر كوبل. اذا باش نكتبوا ليكواسيون بيلون اول حاجه كنكتبوا لا دومي ايكواسيون دو شاك كوبل. بطبيعه الحال كنكونوا عارفين لي رياكتيف شكون اللي غادي يتفاعل باش نعرف شنو غادي ناخذ. مثلا هنايا الا قالوا لنا بان هذا هو اللي غادي يتفاعل، اذا الا كان هذا يعني لاسيد راه اوتوماتيكمون غادي يتفاعل مع هاد لا باز، وبالتالي كنبداو بهاد لاسيد الوغ كيعطينا لا باز بلس H+، يعني هو اللي كيفقد هاد H+. بالنسبه ل NH3 يعني سي لا باز هو لو رياكتيف، اذا غادي نبدا بهاد لا باز هو اللي غادي يكتسب H+ باش يعطينا NH4، وبالتالي كنجمع لي دو دومي ايكواسيون وكنلقى ليكواسيون بيلون دو لا رياكسيون اسيدو بازيك. يعني ضروري نتوما تعرفوا لي رياكتيف باش تعرفوا باش تبداو في هاد لي دو دومي ايكواسيون باش فاش تجمعوهم يعطيوكم لي برودوي. الوغ بالنسبه لهاد ليكواسيون بيلون راه ما كيكونش باين فيها هاد H+ هاد لو بروتون، لان فاش كيفقدوا لاسيد راه اوتوماتيكمون كتكتسبوا لا باز، وبالتالي في لا سوليوشن ما كيكونش عندي هاد لو بروتون.
قبل ما نسالي هاد لابارتي غادي نهضر على واحد ليسبيس شيميك اللي كنسميوه اونفوليت. الوغ شنو كنقصدوا بان اونفوليت؟ هو واحد ليسبيس شيميك اللي كيلعب جوج ديال الادوار. يعني مره كتلقاه كيلعب الدور ديال لا باز في واحد لو كوبل، مره كتلقاه كيلعب الدور ديال لاسيد في ان اوتر كوبل. وناخذوا ليكزامبل ديال لو. يعني لو جو لو رول دان اسيد في هاد لو كوبل هذا، يعني H2O يقد انه يفقد واحد البروتو يعطينا H او موان. et joue le rôle d'une base في هاد لو كوبل. يعني هنايا H2O يقد انه يكتسب واحد البروتون باش يعطينا H3 و بلس. ندوزو لا بارتي اللي غادي نهضروا فيها على بي اش. الوغ شنو كنقصدوا بي اش؟ الوغ هاد بي اش كتعني بوتونسيال هيدروجين، يعني كيتعلق بهاد لي زيون هيدروجين اش بلس. الوغ اش بلس فاش كتكون عندي في لي سوليسيون، بيسك غادي نهضروا دابا على لي سوليسيون اكوز كتكون دايره بلي موليكول دو. الوغ هاد اش بلس فاش كنزيدو عليها اش 2 زو راه كتعطينا اش 3 او بلس. الوغ في لي سوليسيون اكوز كنهضروا على اش 3 او بلس، يعني على لي زيون اوكسونيوم. Alors le pH راه كيكون كيتعلق بلا concentration des ions oxonium dans une solution aqueuse. يعني pH est égal moins log de H ديال la concentration de H3 ou plus. Alors log هي واحد لا فونكسيون اللي كنسميوها لوغاريتم ديسيمال، عندها علاقه مع لوغاريتم نيبيريان. يعني ln يعني log de x est égal ln de x divisé par ln de 10. او داكشي علاش سميناها لوغاريتم ديسيمال. اذا راه كتلقاوها في الكالكولاتريس فاش كتبغيو تحسبوا راه هي هذه، وراه لا فونكسيون ريسيبروك ديالها هي 10 على بويسونس اكس. الوغ هنا عطيتكم كيلكو ريلاسيون اللي تقدروا تحتاجوا نتوما كتخدموا بهاد لي فونكسيون. الوغ اهم حاجه الا كانت عندكم لوغ دو اكس وبغيتو تلقاو اكس راه كتدخلوا 10 على بويسونس لوغ دو اكس غتبقى لكم هي اكس. كانت عندكم 10 على بويسونس اكس بغيتو تلقاو اكس راه كتدخلوا لوغ. الوغ لوغ دو 10 على بويسونس اكس est égal ل x. الوغ هادو هما اللي غادي نحتاجو باش نلقاو لا كونسونطراسيون ديال H3 و بلس. يعني الا كانت عندي pH وبغيت نلقى لا كونسونطراسيون دو H3 و بلس est égal 10 على بويسونس موان pH. الوغ هاد لي غولاسيون هادو راه كيبقاو صحاح الا كانوا عندي واحد لا سوليسيون دوليي. يعني الا كانت لا كونسونطراسيون دو H3 و بلس في هاد لا سوليسيون صغر من 5 fois 10 على بويسونس موان 2 مول بار لتر. الا كانت لا كونسونطراسيون كبيره على هاد لا فالور هادي راه هاد لي غولاسيون هادو ما كيبقاوش صالحين. كوم رومارك راه هاد بي اش ما عندوش لونيتي، وفاش كنكونوا كنستعملوا هاد لا غولاسيون هادي راه هاد لا كونسونطراسيون دو H3 و بلس خصنا نعبروا عليها بالمول بار لتر. ناخذ اكزامبل دو كالكول. الوغ هنا عندنا بي اش est égal 3,2. الوغ الا بغينا دابا نحسبوا لا كونسونطراسيون ديال H3 و بلس سي 10 على بويسونس موان بي اش، يعني هي 10 على بويسونس موان 3,2. الوغ في الكالكولاتريس غادي نديرو لا فونكسيون ريسيبروك، يعني 10 على بويسونس موان 3,2 غادي تعطينا سي 6,3 fois 10 على بويسونس موان 4 مول بار لتر. دابا هنا عندنا لا كونسونطراسيون ديال H3 و بلس عطاوها لنا سي 2,5 fois 10 على بويسونس موان 6 مول بار لتر. الا بغينا نحسبوا بي اش راه هي موان لوغ ديال هاد لا كونسونطراسيون هادي، يعني موان لوغ دو 2,5 fois 10 على بويسونس موان 6. نحسبوها في الكالكولاتريس. الوغ موان لوغ de 2,5 fois 10 à la puissance moins 6 كنلقاو سي 5, alors pH est égal 5,6. اذا شنو كنلاحظوا انطلاقا من هاد لي فالور اللي لقينا بان كل ما كانت pH كبيره كل ما كانت لا كونسونطراسيون ديال H3 و بلس صغيره. اذا pH augmente lorsque la concentration ديال H3 و بلس diminue et inversement العكس. ندوزو دابا لا ميزور دو بي اش. يعني باش نقيسو بي اش كنستعملو دو ميثود. اما كنستعملو لو بابي بي اش، يعني واحد الورق اللي كيتبدل لا كولور ديالو، يعني كنديرو هاد الورقه في لا سوليسيون كتبدل لا كولور ديالو، كنقارنو لا كولور اللي عطاتنا مع لي كولور اللي مرسومين على هاد لا بواط دو بي اش، وكنعرفو شحال لا فالور دو بي اش. مي هاد لا فالور ما كتكونش بريسيز، يعني غير واحد لا فالور ابروشي غير تقريبيه. اذا الا بغينا واحد لا ميزور واحد لا فالور بريسيز كنستعملو البي اش متر. اذا البي اش متر هو واحد لاباغاي، واحد الجهاز اللي فيه واحد لا سوند، يعني فيه واحد المجس كنديروه في لا سوليسيون وكتعطينا في ليكرون ديال هاد لاباغاي ديريكتومون لا فالور دو بي اش. هنا كتعطيني كتكون لا ميزور عندي صحيحه، يعني كتعطيني واحد لا فالور بلو بريسيز.
إذا دابا غادي تسائلوا علاش كنقراو على هاد بي اش وكيفاش نقيسوا هاد بي اش، شنو العلاقه ديالو مع الدرس ديالنا اللي هو لا ترانسفورماسيون شيميك سيفيكسيون دون لي دو سونس. الو غادي نقول لكم بان راه عنده واحد الدور مهم، لان الا قدينا نقيسوا هاد بي اش ونعرفوا لا فالور ديالو كنقدو نحددوا هاد لا كونسونطراسيون ديال اش 3 و بلس اللي غادي تكون عندها واحد الدور مهم. يعني الا عرفنا هاد لا كونسونطراسيون كنقدو نحددوا ليطا فينال ديال هاد النوع ديال لي رياكسيون شيميك اللي غادي نشوفو. اذا غادي نوقف هنا وغادي نكملوا في الفيديو الجاي اللي غادي يكون مهم بزاف، يعني فيه غادي نتعرفوا على لي ترانسفورماسيون نون توتال ولا ليميتي، على ليطا ديكيليبر، على لو تو دافونسمون، يعني الحوايج المهمين في الشيمي.